Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، جمعة مباركة. Bon، دايما toujours دايما غير جديد، محلات ابو هند. كما راكم تشوفوا، كما وعدناكم، قلنا لكم بلي voilà نجيب لكم سلعة جديدة. كما راكم تشوفوا غير ب100,000، ب100,000. واللي ما داوش البارح، bon، كما وعدناهم، قلنا لكم غدوة نجيبوا منها، انا فينا بالوعد تاعنا وجبنا منها. كما راكم تشوفوا voilà غير ب100,000. راكم تشوفوا في les modèles، voilà هام les motifs. هذا موديل كما راكم تشوفوا فيه منا اللي تحب كما نقولوا احنا تبدل style تاع اللبسه تاعها، تزير منا voilà ب les couleurs، ب les tailles، كلشي. Voilà كما راكم تشوفوا، وكاين deuxième modèle كما راكم تشوفوا ب les couleurs، كلشي. Voilà غير ب100,000. Voilà كما تشوفوا، ها تاع الوردة هذا اللي وصلونا عليه ثاني، قالوا لنا زيدوا جيبونا منه. Voilà يتفرق كما راكم تشوفوا، voilà يتفرق. كاين في الوردة في الطرز تاعها كما راكم تشوفوا كما هكذا، وكاين موديل هذا، ها voilà كما راكم تشوفوا ب les couleurs، ب les tailles، بالالوان، بكل شيء. اللي ما داوش البارح راه كاين الخير، وزدنا جبنا من السلعة. Voilà كما راكم تشوفوا، voilà راه عندنا كيما نقولوا حنا الناس كامل كيف كيف، مع الناس هذا يدي والاخر ما يديش، والله كامل الناس تدي ان شاء الله. Voilà كما راكم تشوفوا بالالوان، ب les couleurs، كل شيء، ب les tailles. Voilà كما راكم تشوفوا، واه هذا وين حطينا سلعة جديدة. ها كما راكم تشوفوا، ها voilà، ها هذا وين جبنا السلعة. Voilà ها ومرحبا بكم عندنا. وش راح نقول لكم، غدوه ان شاء الله كاين surprise ان شاء الله. مرحبا بكم عندنا، بارطاجيو لنا ال maximum maximum maximum. المهم غدوه مفاجاه surprise ان شاء الله كالعاده. مرحبا بكم عندنا محلات ابو هند، هنوده صغيره. مرحبا بكم، سلام.